يا الله، السلام عليكم. من معرض محمية بلا ابو العلا، وعنوان المعرض بغداد الشعب، حي سومر، شارع مدارس مقابيل، اعدادية عبد الله بالرواحة. بيت عندنا اللي يسموه الكربون، مو هو الخشب ولا بلاستيك، كربون يصير هذا، خفيف كلش، يرهم لكل انواع الفناجز، ويرهم لكل انواع الجاوة، ويرهم لطيور الحب ايضا، لانه كلش حلو، واسع وخفيف. الارتفاع مالته يجي 10 سنتيم، الوجه 20، النزال 14 سنتيم، والسعر هذا كله 2000 ونص. يجيك مرقم هنا، اكو ارقام حتى الشدة وعلى الخارطة تمشي سهل، التركيب مالته كلش. تحياتنا لكم.